الأصدقاء الأعزاء، الصديقات العزيزات في كل مكان. اليوم نحن على موعد مع رواية ممتعة، مؤنسة، جميلة وساحرة. هي رواية أغنيات للعتمة للروائية اللبنانية إيمان حميدان. لكن قبل أن نبدأ رحلتنا مع هذه الأغنيات، حضروا فناجين القهوة، لأنها ستكون رحلة في رحاب عوالم إيمان حميدان الروائية. محطتي اليوم مع أغنيات للعتمة، وهي صادرة عن دار الساقي اللبنانية في 254 صفحة من القطع المتوسط. هذه الرواية يعني عندما قرأتها وجدت نفسي بأن هذا العمل الروائي أكثر ما ينطبق عليه مقولة أبو حيان التوحيدي: الإمتاع والمؤانسة. هذه الرواية فيها طاقتان: طاقة الإمتاع وطاقة المؤانسة. تضافر طاقتين ضمن نسيج روائي وعوالم روائية من هذا النوع خلق شيئا إضافيا، طاقة ثالثة بتفاعل الطاقتين، طاقة الإمتاع والمؤانسة، خلق طاقة ثالثة في هذا النص، أقول عنها السرد الممغنط، السرد القائم على البساطة أو جمال البساطة والسلاسة، بعيد عن التكلف اللغوي، بعيد عن الزخرف، بعيد عن تصنع البلاغة أو اللغة التراثية أو منزلقات التفاصح الزائد عن الحد. هذا النص بعيد، وهذا السرد بعيد عن هذه التفاصيل، وجمال النص يأتي من النقاط التي ذكرتها. الأستاذة العزيزة إيمان حميدان مشكورة أرسلت لي الرواية مزينة بالإحداء والتوقيع، وعلاقتي بها هي علاقة احترام وصداقة. التقينا يمكن مرتين أو 3 مرات في بروكسل، تعرفنا على بعض. طبعا هذا الكلام قبل أزمة كورونا وقبل قصص كورونا، يمكن في 2017 و18 أو 19 في تلك الفترة التقينا وتحدثنا مطولا. طبعا الروائية الأستاذة إيمان كانت ضمن لجنة تحكيم البوكر، جائزة البوكر العربية، التي ترأسها الأستاذ الروائي التونسي شكري المبخوت. و تلك الفترة تقريبا لم أتواصل معها، ورغم أنه في نوع من التعارف والصداقة والاحترام المتبادل، بالضد مما قيل وما روج أنه شنق. طبعا تفاصيل التي حدثت حول رواية ماكيت القاهرة هي لم تقرأ وأنا لم أرسل لها. فيما بعد قرأت الدراسة المطولة التي تشير إلى مكامن الاختلاس الأدبي، الاختلاس الروائي في تلك الرواية. المهم الموضوع
صارت هي الماضي، لأن الشيء بالشيء يذكر. أتيت على ذكر هذه المسألة يعني. آه، في كثير من الأعمال الروائية سواء العربية منها المصرية اللبنانية السورية وربما العراقية أيضا، هنالك تناول لحقبة معينة من تاريخ بلد معين عبر مجموعة من الأجيال، جيلين أو 3 أجيال أو 4 أجيال أو ربما أكثر. رواية أغنيات للعتمة أيضا تندرج ضمن هذا الإطار في سياق زمني يبدأ من 1908 وينتهي في 1982، يعني أكثر من 7 عقود تقريبا، أو في هذا الحدود. تاريخ لبنان المعاصر منذ نهايات الحقبة العثمانية وبداية الانتداب الفرنسي وصولا للاستقلال، ثم الحرب الأهلية التي اندلعت في لبنان في 1975 واستمرار هذه الحرب حتى نهاية الثمانينيات تقريبا. لكن الرواية تنتهي في الخروج من البلد، خروج البطلة من البلد في 1982 بعد الاجتياح الإسرائيلي للبنان وقت ذاك. هذا التناول، هذا السياق التاريخي وتعاقب الأجيال استثمرته إيمان حميدان كخلفية لتناول حيوات بشر وتطور البلد والمشاكل التي شهدها لبنان، سواء من حروب، يعني الحرب العالمية الأولى، الحرب العالمية الثانية، المجاعة، مرحلة الانتداب الفرنسي، الحكم العثماني، مرحلة الاستقلال، مجمل هالتفاصيل وانعكاس هذه التفاصيل على حيوات البشر في إطار عائلة كنموذج مصغر للشعب اللبناني، وهي عائلة نايف الدالي. أغلب البؤر الرئيسية، التجارب الرئيسية في هذه الرواية تجارب نساء. تبدأ بشهيرة التي كانت فتاة يافعة تزوجت في 14 من زوج شقيقتها التي توفت، مضطرة وفق يعني العادات والتقاليد السائدة آنذاك. توفيت شقيقتها فاضطرت شهيرة أو يعني تحت ضغط العائلة أن تتزوج من زوج شقيقتها وتربي أولاد الشقيقة، ويعني تنجب أطفال آخرين وتكون أسرة. من ضمن تلك الأسرة أو الأطفال الذين أنجبتهم شهيرة ياسمين ابنتها، التي أيضا تتزوج في سن مبكرة من أحد الأقارب ويدعى غسان، وتفارق الحياة بعد يوم من ولادتها، مضي يوم من الولادة نتيجة نزيف داخلي ويعني إهمال أو يعني لعبة الأقدار. وأيضا ياسمين تنجب طفلة هي ليلى. ليلى أيضا تكبر ضمن هذه العائلة في تلك الفترة، وتشهد ما يعني شهده اللبنانيون آنذاك من تطورات سياسية
تأتي إلى بيروت للدراسة، تتعرف على شاب تحبه. هذا شاب يعني ثوري ويساري و صاحب شعارات، ويشارك في مظاهرات الاستقلال، ويعني تدخل في علاقة حب مع هذا الشاب يوسف، ويبدو يعني انه شخص مخادع، يعني يسافر ويتركها يعني في حال سبيلها، ولا يقدم لها يد المساعدة ولا يضحي من أجلها، رغم أنه كان يعني يقول لها بأنه يحبها وكذا. فتعرضت ليلى إلى يعني خديعة كبيرة، خاصة أنه أصبحت يعني حامل نتيجة العلاقة معه. تضطر ليلى إلى الزواج من شخص يكبرها سنا، هو سالم، وأيضا يعني على علاقة مع الأسرة، شخص كان في أمريكا وأصبح يعني جمع مالا، وأتى وفتح يعني بعض المشاريع وقت ذاك في لبنان. تتزوج ليلى وهي حبلى من هذا الشخص، وتنجب طفلة هي أسمهان، مواليد أسمهان 1944. وبعد فترة يعني الأسمهان تكبر، ومعاناة ليلى أيضا تكبر، معاناتها النفسية، القهر، الظلم الاجتماعي، التعنيف الأسري من قبل سالم، أيضا تصل بها الأحوال إلى طريق مسدود، وتختفي في ظروف غامضة. أسمهان تكبر، يعني الجيل الرابع، وتتعرف على شخص وأيضا تتزوج منه، وصديقها في الجامعة مازن، هو أيضا يعني شخص يفترض به علماني وحداثوي، لكن لكي يختطف ابنه من أسمهان ويذهب إلى منطقة الخليج، لجأ إلى الأدوات الدينية، إلى الشرع والفتوى والأمور الدينية، رغم أنه يعني كان علماني. وبالتالي شخصية اليساري المنافق الدجال المخادع ليس فقط في شخصية يوسف، يعني ظهرت مع ليلى، أيضا ظهرت في شخصية مازن مع الابنة أسمهان. هذه النساء الأربع شهيرة، ياسمين، ليلى، وأسمهان، هي الشخصيات النسائية الرئيسية في الرواية، لكن الساردة والروائية التي تقدم كل هذه اللوحة، كل هذه الحيوات، هي أسمهان التي تراسل صديقتها ويدا، وتكتب وتقرر كتابة سيرة هذه العائلة التي يبدو لي بأنها سيرة بلد هو لبنان. على صعيد البناء الروائي، قسمت الروائية إيمان حميدان روايتها إلى 12 فصل، وهذا الرقم له دلالاته: نصف اليوم، أشهر السنة، حواري المسيح، يعني رقم 12 له دلالات كثيرة تتعلق بالزمن، تتعلق بالميثولوجيا الدينية، أيا يكن الأمر. البناء أتى يعني مقسما إلى هذه الفصول، والفصول مرقمة ومعنونة، يعني الفصل 1 عنوان رسالة، الفصل 2 عنوان كذا، إلى نهاية الفصول. وفي تقديري يعني أنه الروائية كان بإمكانها الاكتفاء إما بالترقيم أو العنونة، اختيار أحد التقنيتين للفصل ما بين الفصول أو أجزاء
الرواية، وربما لها يعني خياراتها في هذا الخصوص، لكن المهم أن البناء الدرامي والتتابع صحيح هو الفلاش باك يعني، ولكنها أتقنت هذه التقنية بشكل جميل وسلس ومريح. عزز من هذا الإتقان سلاسة اللغة، يعني اللغة أتت بسيطة وسلسة ومطعمة أحيانا باللغة العامية، ليس لدرجة يعني الإنهاك. وأيضا على المستوى اللغة الفصحى أتت اللغة مرحة ومرنة يعني، ولغة نساء يعني ما فيها هذا التفاصح الزائد أو اللعب على اللغة أو البهلوانيات اللغوية إنجاز التعبير. وممتعة، هذه اللغة أتت يعني ممتعة، وذكرت في البداية أنه فيها طاقة جاذبة، طاقة ساحرة مؤنسة وممتعة يعني في هذا الخصوص. وكأنه يعني إيمان حميدان عندها يعني قطعة قماش خام أبيض، وتطرز يعني بخيوط ملونة وخيوط ذهبية وفضية على هذه الرقعة، تطرز لنا لكي تخرج بهذه التحفة الأدبية التي هي أغنيات للعتمة. ما قصة هذه الأغنيات يعني، وكيف يمكن أن يكون يعني أو أن تكون الأغنيات للعتمة، مهداة للعتمة، أو ومن يعني صاحبة هذه الأغنيات أو صاحبات هذه قد تكون الأغنيات ليست لشخص واحد أو لامرأة واحدة، أو إنما يعني أشخاص أو نساء. ضمن السياق الروائي تظهر أماكن لتوظيف الأغنيات المحلية الشعبية، ومن خلال تتبع الأحداث والسير والأحوال والأماكن وكذا، يعني أنا استشفيت يعني أنه البيئة أو التفصيل اللبناني الاجتماعي اللي المشتغل عليه في هذا العمل هي البيئة الدرزية، يعني طائفة الموحدون الدروز. طبعا إيمان لم تجنبت بشكل كبير يعني الإشارة إلى هذا التفصيل، لكن السرد والمتن الروائي استشفيت منه أو التقطت منه بعض الإشارات أنه البيئة التي اشتغلت عليها بشكل أو بآخر ضمن هذا العمل في سياق البيئة اللبنانية تفصيل أو جزئية الدروز يعني، وهي أتقنت دون مسألة التباهي أو مسألة الاستعراض أو أبدا، يعني أخذت هذا الموضوع على الصعيد الإنساني. طبعا هذا الأمر أيضا على الضفة السورية، أنا حسب قراءتي يعني أيضا نجاة عبد الصمد اشتغلت في هذه المنطقة، وهي منطقة بشكل أو بآخر يعني تبدو لبقية المكونات الأخرى، يعني التفاصيل الاجتماعية، الطيف الاجتماعي، النسيج الاجتماعي سواء في لبنان أو في سوريا، هذه المنطقة تبدو نوعا ما يعني يكتنفها الغموض أو عدم الدراية. وبالتالي المعالجة الروائية لواقع الأحوال البيئة الدرزية سواء في لبنان أو في حتى في خارج لبنان يعني تبقى يعني منطقة حذرة لئلا
يُصار إلى تفسير الأمر على أنه تصدير أو انحياز أو ميل أو لا، الموضوع مش هيك يعني، الموضوع إنساني صرف وأدبي بحت. من جهة أخرى يعني التقنيات اللي استخدمتها كما ذكرت يعني وظّفت بعض المقاطع الغنائية وأكثر يعني أغاني الحزن طغت، يعني هنالك أغاني للحب والعشق ومقاطع منها يعني، لكن السمة الغالبة، وربما لأنه يعني الحروب الحربين العالميتين والحرب الأهلية والأزمات والمشاكل والاختناقات الاجتماعية والسياسية اللي شهدها الشرق الأوسط وتحديدا لبنان لم يسمح إلى للحب أن ينتعش. وهنالك عبارة يعني واردة أنه يعني النسوة ضمن هذه العائلة كان لديهم عطش للحب. الرواية متنوعة يعني يعني فيها من التاريخي لكنها ليست رواية تاريخية، فيها واقع سياسي وتناول الواقع السياسي سواء على صعيد المعلومة أو التحليل، لكنها ليست رواية سياسية. فيها تناول اجتماعي وقصص الحب والغرام السرية والعلنية وقصص الطفولة والخيبات والانكسارات والتعنيف الأسري والصدمات من المجتمع، لكن أيضا يعني أجد صعوبة في تصنيفها على أنها رواية اجتماعية. هنالك خيط خفي أيضا من المسألة البوليسية يعني وهي يعني إبقاء سؤال مصير زوجة سالم الأمريكية التي ماتت أو انتحرت. هذا السؤال بقي يعني مفتوحا، واختفاء ليلى الزوجة الثانية لسالم، الزوجة الأولى في أمريكا والزوجة الثانية في بيروت، اختفاء ليلى دون معرفة الأسباب، دون معرفة اختفت. هذا أيضا يعني خلق يعني شيء مسا من الحس البوليسي ضمن أو الفضول البوليسي، يعني كيف اختفت ليلى ولماذا، وهل فعلا زوجة سالم الأمريكية ماتت يعني في الظروف التي وردت في الرواية. هذا مجمل ما سلف يجعل القارئ في حيرة من أمره أمام هذا العمل، وقلما نجد عملا من هذا النوع، الرواية الملتبسة، الرواية التي يحار قارئها في يعني بين أي من الروايات أو أي ترتيب وظيفي يمكن وضع هذه الرواية. في تقديري أنه هي رواية الحياة يعني بكل ما تحتويه من التفاصيل التي ذكرتها. وأنا أيضا عندما أكتب يعني العمل الروائي أجد نفسي أكثر ميلا إلى هذه الطريقة أو هذه الاستراتيجية في الكتاب، أن يكون هنالك تاريخ لكنها ليست رواية تاريخ، يعني يكون هنالك جريمة لكن ليست رواية بوليسية، أن يكون هنالك سياسة وتحليل سياسي لكن ليست رواية سياسية. ربما يعني إنجاز التعبير يعني هي خليط من الرواية، هي خليط من كل ذلك، خليط حتى يعني الجانب المعرفي أيضا موجود ضمن هذا العمل. الشاعر اللبناني الكبير عباس بيضون كتب تصديرا أو تقديما مكثفا لهذا العمل، موجود على الغلاف الخلفي، منشور على الغلاف الخلفي للرواية. قال فيه:
نحن أمام التاريخ في عمقه النسوي، ولذلك لا يغدو أكثر حقيقية فحسب، بل أكثر سلاسة وشاعرية. إننا هكذا أمام غناء آخر، أمام العمق نفسه، وقد استحال أنشودة، والزمن وقد وجد في الألم والأمل سياقه ومعناه. هذا التقديم الجميل والتوصيف الحساس من شاعر حساس وكبير بالفعل يعني يمكنكم أن تستشفوه من خلال قراءة هذا العمل. وهذه الحالة التي أيضا يعني خرجت بها بعد أن يعني طويت الصفحة الأخيرة من العمل، ويعني لم أنتبه إلى تصدير الأستاذ عباس بيضون إلا مؤخرا، يعني أثناء محاولة الكتابة عن العمل ويعني التمعن في الرواية من الغلاف إلى الغلاف والمتن وبقية التفاصيل. انتبهت إلى تقديم الشاعر الكبير عباس بيضون، وله مني يعني بهذه المناسبة تحية كبيرة وحب كبير، وأتمنى له دوام الصحة والعافية والإبداع. أيضا في الغلاف الخلفي تجدون مهارة في انتقاء المقتبس الذي يعطي تصورا مكثفا عن كل هذه الصفحات 254 صفحة مجمل الرواية. ماذا ورد في ضمن هذا المقتبس اللي وضعته إيمان حميدان على الغلاف الخلفي أو اختارته من المتن؟ شهيرة جدة أمي ماتت وهي تسأل ماذا لو عاد الجراد ثانية يأكل مؤونتنا ويقتل أولادنا. الخوف من عودة الجراد الذي غزا لبنان وسوريا ومناطق من سوريا، المناطق المتاخمة للبنان في نهايات الحقبة العثمانية. ياسمين جدتي أصابها نزيف داخلي تركها جثة هامدة بعد ولادة أمي. ياسمين التي ذكرتها هي ابنة شهيرة. أمي ليلى عاشت حياتها في الروايات، كانت مهووسة بقراءة الروايات. أمي ليلى عاشت حياتها في الروايات ثم اختفت وأنا في 19 كحبة ملح في بحر. وأنا أسمهان أعيش بلا كريم، كريم هو ابنها. وأنا أسمهان أعيش بلا كريم، ابني خطفه والده من حضني في يوم ميلاده 7. هكذا نحن نساء عائلة الدالي، نرحل أو نصمت أو نجن أو ببساطة نموت قبل الأوان كأزهار اللوز. هذا أيضا يعني يمكن أن يكون تلخيصا لهذه الرواية عبر إعطاء توصيفات مكثفة للنساء الأربع الذين أتيت على ذكرهن، وهن أعمدة هذا العمل الروائي. بالعودة إلى العنوان الرئيسي أو العتبة الرئيسة للرواية، أغنيات للعتمة، استخدمت إيمان حميدان مقولة للكاتب الألماني بريختس، الكاتب المسرحي،
هاي المقولة تقول مفادها: في الأوقات الحالكة هل سيكون ثمة غناء؟ نعم. يتساءل بريخت ويجيب: نعم، سيكون ثمة من يغني عن تلك الأوقات الحالكة. إذن الأغاني المقصود بها وأغنيات العتمة، والعتمة المقصود بها هي الأوقات الحالكة. قد تكون أوقات حروب، مجاعة، عنف، ظلم اجتماعي، ظلم أسري، ظلم سياسي، ظلم ديني، طائفي، قومي، شخصي. كل هذه التفاصيل يمكن اختصارها أو اختصرتها إيمان حميدان بالعتمة. والأغنيات، هذه الأغنيات للعتمة هي أغنيات الضحايا. لكن لسان حال الضحايا في هذا البلد المنكوب كانت أحوال هذه الأجيال الأربعة اللي حاولت النساء التعبير عن مجمل الطيف الذي كان يعيشه وما زال يعيش في لبنان تحت وطأة هذه المعاناة التي يبدو لي أنه يعني لا نهاية أو لا خاتمة لها. مع هذه الحمولة الإبداعية الأدبية الجميلة والثرية في هذا النص، هل هنالك مشاكل أو ما يمكن يعني اعتباره مشاكل أو هفوات أو أخطاء هنا وهناك؟ نعم هنالك، لكنها قليلة يعني، ولا يخلو يعني أي نص إبداعي مهما كان عاليا قويا يعني شديد الإتقان، لا مناص إلا من وجود بعض ما يمكن اعتباره يعني الهفوات البسيطة. من هذه الهفوات تكرار يعني بعد تكرار بعض الأفكار أو المعلومات، يعني في سياق الرواية. طبعا سآتي على ذكر هذه التفاصيل وهذه الهفوات موثقة في مقال سينشر لاحقا. ويعني هذا اعتبرته يعني من الأمور اللي يا ليت المحرر الأدبي انتبه إليها. ربما الكاتبة سهت يعني، وأثناء انشغالها وانغماسها وانهماكها في السرد والكتابة سهت عن هذه التفاصيل. لكن المحرر الأدبي ينبغي أن يكون يقظا وفطنا وحاذقا في هذه الأمور، يرى معلومة هنا أو عبارة أو فكرة هنا يكون حذرا أنه هذه العبارة أن تتكرر في مكان آخر ولو بصيغة لغوية نوعا ما مختلفة، لكن الفكرة هي. هذا يعني ما يعني اعتبرته أنه مشكل طفيف يعني شابه السرد. مسألة أخرى أيضا هي مسألة فنية محضة، يعني لا علاقة لها بالنص. أيضا تتحمل الجهة الناشرة مسؤولية ذلك، وهو يعني الغلاف الأمامي أو الغلاف الأول للرواية. هنا أسفل العنوان الرئيسي يعني تجيد اللعب بتقنية الزمن الجريدة. يعني مكتوب، أعتقد أنه المقصود هو الجريدة الكويتية. لكن يعني ما الذي أتى بهذا التصدير أو التوصيف اللي يعني الكلام أو التعريف بالرواية أو التعريف بالكاتبة إلى الغلاف الأمامي، يعني في تقديري أنه خطأ فني وخطأ تقني في تصميم الغلاف. لكن الغلاف جميل رغم أنه المتن 4 نساء وهنالك نسوة أخريات، يعني مش بس شهيرة
وياسمين وليلى وأسمهان، لا، هنالك روز وويدا ومنى وهاجر ونساء أخريات ومهمات، مش يعني شخصيات ثانوية، لا، كل امرأة هامشية ولو في صفحة، ولو هي في مكانها شديدة الأهمية، شديدة الأهمية. وكل امرأة مرت في هذه الرواية عدا عن النساء الرئيسيات اللي هي من عائلة نايف الدالي، النسوة الأخريات أيضا صاحبات قصص وصاحبات معاناة وآلام شديدة. الحصيلة التي خرجت بها من هذا العمل الممتع المؤنس الساحر والجاذب، إنه إذا نجح ماركيز في عكس واقع كولومبيا، ومن خلال عكس ومعالجة واقع منطقته خلال تناول سيرة عائلة يعني 6 أجيال من عائلة بويونديا، وفي قرية ماكوندو المتخيلة، نجحت أيضا إيمان حميدان في تناول وتقديم تاريخ لبنان المعاصر، ليس يعني من خلال 100 سنة، لكن من خلال 4 أجيال من النساء وليس من الذكور، ومن العسكر ومن كل هذه التفاصيل. والنص الروائي يعني لإيمان حميدان يتميز عن ما قدمه لنا ماركيز، بأنه اللغة طبيعية وجميلة والأحداث واقعية والأماكن والتفاصيل هي، لكن أين السحر؟ أين السحر؟ هذا الواقع السحري الموجود في أغنيات للعتمة، السحر موجود في بساطة اللغة، جمال اللغة المشغول، يعني كاشتغال النساء في المنمنمات أو الزخارف أو النقش على الأقمشة بالإبرة والخيط، يعني واقعية سحرية من نوع خاص، لا يمكن أن تتقن كتابته إلا كاتبات من أمثال إيمان حميدان. بهذا أنتهي من قراءتي لهذا العمل، وهي قراءة انطباعية، أنا لا أقول بأنني ناقد، لكن رواية جميلة ومهمة ومفتوحة على الكثير من الأسئلة ومن التأويلات. هنالك أسئلة ضمن النص متروكة، وأسئلة ربما يخلقها النص، وغالبا يخلقها النص في وعي وخيال المتلقي. رواية أغنيات للعتمة قيمة إبداعية أدبية مضافة إلى مجمل المنجز الروائي للروائية إيمان حميدان، ومجمل المنجز الروائي في لبنان والعالم العربي. حتى حلقة أخرى، مناسبة أخرى، رواية أخرى، أترككم في رعاية وعناية الإبداع الأدبي.